معكم ميري ويلا نجربوها. المدرسي قرب، يلاه نوجدوا لوليداتنا ميروندينا في الدار بمكونات اللي جات بسيطة. في bol كنديروا 4 البيضات، 75 غرام ديال السكر سنيده، وواحد ال vanille، قبيصه الملح. كنضربوا الكل بالخلاط اليدوي او الكهربائي حتى كيتضاعف الحجم ديالو. من بعد كنزيدو جوج معالق كبار ديال الزيت، ربع كاس العنبه ديال الماء، وكنخلطوا الكل. وكنضيفوا في الاخر 150 غرام ديال الدقيق force اللي كنغربلوه مع واحد الخماره، وكنضيفوا عليه جوج ولا ثلاثة ديال الدفعات. من بعد كناخذوا الخليط وكنسرحوه في طاوه ديال الفران اللي كنكونوا مغطينها بالورق الغذائي. كندخلوه الفران اللي كيكون مسخن من قبل على درجه 150، كنشعلوا ليه الفوق والتحت، كنخليو جينواز ديالنا حتى كطيب، كيذهب اللون ديالها، ما نفوتوش فيها الطياب. ملي كنخرجوها كنحطوها على شي شبكة وكنخلوها حتى كتبرد. كناخذوا كاسرول كنديروا فيها 24 morceau ديال الشوكولات في حمام مريم حتى كيذوب، وكنديروا عليه دانيت كراميل او دانيت شوكولا. ملي كتبرد لينا الجينواز كناخذوها وكنقسموها على جوج، وكندهنوا من الوسط بهذاك الكاناش اللي déjà وجدنا ديال الشوكولاتة، وكنقسموا على حسب ال morceau ات قداش بغيناهم حنايا. كناخذوا ثاني هذاك الشوكولات اللي باقي عندنا وكنديروه في ال bain-marie. كنديروا شوكولات عادي في ال bain-marie مع شوية ديال الزيت. ملي كيذوب كنشدو كنغطسو فيه دوك ال morceau ات ديال الميروندينا، او كنديروا الشوكولات غير من الفوق اللي ما بغاش الشوكولات بزاف، كنخليوهم حتى كيبردوا وكينشف الشوكولات، عاد باش كنزوقو من الفوق بخويطات ديال الشوكولات. وهذا هو الشكل النهائي. شوفوا النتيجة واش ما كتشهيش. الا عجبتكم خليو لي j'aime وكتبوا لي شنو نحضروا لكم في المرة الجاية.